بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هتكلم معاكم عن عملية التسميد. هنعرف يعني ايه او هنعرف مع بعض ايه هو السماد، وهنعرف يعني ايه تسميد، وهتكلم عن العناصر الغذائية اللي بيحتاجها النبات، وايه هي العناصر الغذائية الكبرى والعناصر الغذائية الصغرى، وايه هي انواع الاسمدة واوقات اضافة الاسمدة. تابعوني بعد الفاصل على قناة أسرار زراعة الأسطح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم إخواني وأخواتي من جديد. يا ريت كلنا نجهز ورقة وقلم علشان نسجل أي معلومة جديدة علينا، ونبدأ بسم الله. أول حاجة لازم نعرفها يعني ايه سماد او سباخ بالعامية زي ما بنقول في بعض محافظات مصر. السماد ببساطة هو اي مادة تحتوي على عنصر واحد على الاقل من العناصر الغذائية الضرورية للنبات. تاني، السماد هو اي مادة تحتوي على عنصر واحد على الاقل من العناصر الغذائية الضرورية للنبات. وهنتكلم عن اسماء او عن انواع، هنتكلم عن انواع الاسمدة بعد شوية. بس الاول عايزين نعرف ايه هي عملية التسميد. عملية التسميد هي اضافة العناصر الغذائية اللي النبات محتاجها للارض، وده بيسمى التسميد الارضي. يعني انا لو جبت العناصر الغذائية اللي هي في صورة سماد او سباخ او كيماوي وحطيتها في الارض او في التربة الزراعية، ده بيسمى تسميد ارضي. ولو جبتها ودوبتها ورشتها على سطح النبات، ده بيسمى تسميد ورقي. يبقى انا عندي نوعين من التسميد: التسميد الارضي او التسميد الورقي. تمام. التسميد الارضي اللي انا بضيف السماد او العناصر الغذائية للارض مباشرة. التسميد الورقي اللي برشه على سطح النبات او على اوراق النبات. وطبعا التسميد بيكون من اهم العمليات اللي بتأثر على كمية وجودة محصولي اللي انا بزرعه. عشان كده لازم اهتم بالتسميد اهتمام كبير جدا. طيب نتكلم عن العناصر الغذائية. احنا بنسمع كتير عن العناصر الغذائية الكبرى والعناصر الغذائية الصغرى، بس معظم اخواننا المبتدئين في مجال الزراعة ما يعرفش ايه هي ومعناها ايه وفايدتها ايه. انا بتكلم عن العناصر الغذائية. الموضوع ببساطة ان النبات بيحتاج لبعض العناصر الغذائية بكميات كبيرة، والعناصر دي زي الكربون والاكسجين. الكربون والاكسجين ده النبات بيحصل عليهم من الهواء. ومن العناصر الغذائية الكبرى برضو الفوسفور، البوتاسيوم، النيتروجين. دول اهم 3 عناصر. في الكبريت، المغنيسيوم والكالسيوم. العناصر ال6 دول مصدرهم التربة اللي هي الارض نفسها. وعلشان النبات بيحتاج العناصر دي بكميات كبيرة سميت بالعناصر الغذائية الكبرى. يبقى احنا العناصر الغذائية الكبرى بنقول عليها الكبرى ليه؟ لان النبات بيحتاجهم بكميات كبيرة. من ناحية تانية في بعض العناصر الغذائية اللي بيحتاجها النبات بكميات قليلة جدا، بس في نفس الوقت ضرورية جدا لمساعدة النبات في النشاطات الحيوية اللي بيقوم بيها، وبتساعده على زيادة قدرته على امتصاص العناصر الغذائية الرئيسية اللي هي الكبرى. يبقى انا العناصر الغذائية الصغرى بتساعد النبات على امتصاص وعلى الاستفادة من العناصر الغذائية الكبرى اللي في الارض عنده او في الهواء. ومن العناصر دي اللي هي الصغرى: الحديد، المنجنيز، الزنك، النحاس والكلور. وعلشان النبات بيحتاج العناصر دي بكميات قليلة او صغيرة،
سميت بالعناصر الغذائية الصغرى. يبقى احنا كده عندنا حتة العناصر الغذائية الكبرى والصغرى، تمام. الكبرى دي عشان النبات بيحتاجها بكميات كبيرة، والصغرى علشان النبات بيحتاجها بكميات قليلة. العناصر اللي احنا دخلناها من في وسط العناصر الغذائية الكبرى زي الكبريت والمغنيسيوم والكالسيوم، النبات بيحتاجها بكميات متوسطة، تمام، بس بتدخل مع الكبرى كده مجازا يعني. طيب ايه بقى فايدة العناصر الغذائية دي للنبات؟ طبعا كل العناصر الغذائية سواء كبرى او صغرى مفيدة للنبات، بس في 3 عناصر مهمين جدا للنبات. اهم 3 عناصر هم اللي انا هتكلم عليهم النهارده. اول عنصر اللي هو عنصر النيتروجين، وبنقول عليه الازوت. يبقى النيتروجين هو الازوت، نسبة نيتروجين هي نسبة الازوت. طيب هو عنصر النيتروجين ده مهمته او فايدته ايه؟ ده بيشجع النمو الخضري للنبات، علشان كده بنسمي بيه الارض بمجرد ظهور الاوراق الحقيقية للنبات عشان تساعد على زيادة المحصول. يبقى اول عنصر هو النيتروجين. تاني عنصر مهم جدا عنصر الفوسفور. اهم فايدة لعنصر الفوسفور ده انه بيساعد على تكوين الازهار وعقد الثمار وزيادة جودة الثمار كمان، فهو عنصر مهم جدا، تمام، لانه بيساعد على تكوين الازهار وعقد الثمار، وبيساعد كمان على نمو السقان والاوراق، وبيساعد على زيادة درجة النبات او مقاومة النبات للامراض. العنصر الثالث المهم اللي هو عنصر البوتاسيوم. العنصر ده ضروري جدا لتكوين الجذور وتقويتها، وضروري لحدوث نمو قوي للنبات وبالتالي مقاومة الأمراض. والعنصر ده أساسي جدا للمحاصيل الضرنية والجذرية زي البطاطس وبنجر السكر والبطاطا والقلاص، لأن ال3 عناصر دول هي أهم العناصر الغذائية للنبات. بنسمع احنا دايما عن أهمية سماد NPK اللي هو نيتروجين N وفوسفور P وبوتاسيوم K. يبقى سماد NPK مهم جدا لأنه بيحتوي على العناصر الغذائية الكبرى ال3 المهمين، بيحتوي على العناصر الغذائية الكبرى ال3 المهمين جدا. طيب وصلنا دلوقتي لنقطة أنواع الأسمدة، وهنتكلم باختصار عن أهم 3 أنواع من الأسمدة. أول نوع هو الأسمدة المعدنية. الأسمدة المعدنية دي اللي احنا بنقول عليها بالعامية كده الكيماوي، لأنها بتتحضر في مصانع ونسبة العنصر الغذائي فيها بتكون عالية. في منها أسمدة على صورة بسيطة ودي بتحتوي على عنصر غذائي واحد، وفي منها على صورة مركبة أو أكتر ودي بتحتوي على أكتر من عنصر غذائي. وهقول لكم على أمثلة لأشهر مركبات الأسمدة دي، مش بطول في الفيديو لكن علشان تكون مرجع لأي حد ممكن يحتاجها بعد كده. نمرة 1 الأسمدة النيتروجينية، ودي الأسمدة اللي بتحتوي على نسبة عالية من الأزوت اللي هو النيتروجين زي ما قلنا قبل كده، وبيكون متحد مع مركبات كيماوية تانية زي ايه؟ نترات الجير بتحتوي على 15.5% أزوت أو نيتروجين. كبريتات النشادر بتحتوي على 20.5% أزوت. نترات الأمونيوم بتحتوي على 33.5% أزوت. وطبعا سماد اليوريا ده سماد مشهور جدا وأساسي عند الفلاحين، بيحتوي على 46% أزوت.
تاني حاجة الأسمدة الفوسفاتية، ودي الأسمدة اللي بتحتوي على نسبة عالية من الفوسفور، وبرضه بتكون متحدة مع مركبات كيماوية تانية. ومن أشهر الأسمدة الفوسفاتية دي سوبر فوسفات الكالسيوم الأحادي، ده بيحتوي على 15.5% فوسفور، وسوبر فوسفات الكالسيوم المركز، وده بيحتوي على 47% فوسفور. نمرة 3 الأسمدة البوتاسية. احنا بنتكلم يا جماعة دلوقتي عن الأسمدة المعدنية اللي هي أول نوع هنتكلم عنه من الأسمدة عموما. الأسمدة بتتكون من أول حاجة الأسمدة المعدنية. المعدنية دي في منها نمرة 1 النيتروجينية، نمرة 2 الفوسفاتية، نمرة 3 البوتاسية اللي احنا هنقول دلوقتي هنتكلم عنها دلوقتي. دي الأسمدة اللي بتحتوي على نسبة عالية من البوتاسيوم، وبيكون متحد مع مركبات كيماوية تانية. ومن أشهر الأسمدة البوتاسية هي كبريتات البوتاسيوم، ده بيحتوي على 46% بوتاسيوم. تمام، يبقى أنا كده اتكلمت عن الأسمدة النيتروجينية والأسمدة الفوسفاتية والأسمدة البوتاسية. في نمرة 4 من الأسمدة المعدنية أسمدة مركبة. الأسمدة المركبة دي بتحتوي على في منها بيحتوي على نيتروجين وفوسفور، زي فوسفات النشادر بيحتوي على 18% أزوت و46% فوسفور. في مركب تاني برضه بيحتوي على نيتروجين وفوسفور، فوسفات أحادي النشادر 11% أزوت و48% فوسفور. تاني نوع من أنواع الأسمدة هو السماد العضوي. يبقى احنا عندنا أول نوع السماد المعدني، وده في منه 4: نيتروجينية، فوسفاتية، بوتاسية، مركبة. تاني نوع السماد العضوي. السماد العضوي ده اللي احنا بنقول عليه بالبلدي كده السباخ، والسباخ ده بيكون او بيتكون من مخلفات وفضلات نباتية او حيوانية او خليط من الاتنين. وفي المعتاد بتكون دي عبارة عن الفرشة اللي بنفرشها تحت الحيوانات، زي قش الرز او التراب او نشارة الخشب. طبعا بتتخلط بعد كده ببول وفضلات الحيوانات، تمام، عشان تكون معايا السباخ. والسباخ ده في صورته الاولية زي ما احنا بنقولها كده اللي هي خليط الفرشة ايا كانت الفرشة مع فضلات الحيوانات وبولها. الصورة الاولية دي بتكون نسبة العناصر الغذائية فيها منخفضة. بتزيد امتى نسبة العناصر الغذائية في السماد العضوي ده؟ لما تتحلل وتتخمر. تالت نوع من الأسمدة هو السماد العضوي المتحلل اللي هو بنقول عليه الكومبوست. والسماد العضوي المتحلل ده بيكون او بيتكون من السماد العضوي اللي لسه متكلمين عنه دلوقتي اللي هي الفرشة مخلوطة بروث وبول الحيوانات، تمام. الفرشة دي لما بتتحلل بتكون لي الكومبوست. طبعا بتتحلل ازاي؟ لها طرق كتير قوي للشغل عليها. ممكن نتكلم عن طريقة او طريقتين من الطرق دي، وبرضو على الانترنت هنلاقي طرق كتير قوي لكيفية تحلل او تحليل او تخمير السماد العضوي عشان نحصل على عناصر غذائية بنسب عالية. طبعا الكومبوست ده بيكون مفيد جدا لكل الاراضي سواء كانت الاراضي طينية او صحراوية، لانه غني جدا زي ما قلنا بالعناصر الغذائية الكبرى اللي بتساعد على رفع كفاءة التربة وتحسين خواصها الطبيعية والغذائية. بعد ما تعرفنا على انواع الاسمدة لازم نتعرف على مواعيد اضافة الاسمدة للارض. يعني امتى احط السماد للارض؟ امتى يكون السماد اللي هو العضوي احطه للارض؟ امتى السماد النيتروجيني احطه للارض؟ اول حاجة الاسمدة العضوية. الاسمدة العضوية بنضيفها عند تجهيز الارض للزراعة. تجهيز الارض للزراعة اللي هو الحرث والتقليب والتسحيف، تمام. طبعا ده في الارض اللي هي في الغيطان.
ولو عندي برضو بزرع على السطح بيكون برضو تجهيز الارض للزراعة بالخربشة والحرث برضو، وبضيف معاها الاسمدة العضوية طبعا المتحللة. تمام. فالتربة الاسمدة العضوية بضيفها عند تجهيز الارض للزراعة، سواء كانت ارض زراعية او تربة فوق السطح، وده بيكون بخلطها مع التربة مباشرة وتقليبها. الاسمدة الفوسفاتية والبوتاسية امتصاصها بيكون بطيء، عشان كده برضو بنضيفها عند تجهيز الارض للزراعة، سواء بخلطها مع التربة في الغيطان او فوق السطح في زراعة الاسطح. الاسمدة النيتروجينية بنقسمها لجرعات، لان امتصاصها بيكون سريع شوية، فبنقسمها لجرعات. بنضيف جرعة منها عند تجهيز الارض للزراعة او مع الزراعة. يبقى وانا بجهز الارض للزراعة ممكن اضيف السماد نيتروجيني، او وانا بزرع بضيف سماد نيتروجيني. وباقي الجرعات بنضيفها خلال مراحل النمو. انا بكده اكون انتهيت من شرح بند التسميد، واتمنى ان اكون قدرت اوصل لكم ولو معلومة واحدة بسيطة. طبعا لو في عندكم اي استفسارات انا تحت امركم، اكتبوها في التعليقات وان شاء الله اقدر ارد عليها. بشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.